سامح الله وقعت بشده، من راح يوقف لك؟ ما حد. شنو؟ ما حد يوقف. ما حد ما يوقف لك؟ ما حد ما يوقف لي. ليش؟ ما حد ما يوقف. يوم وقعت، جت فترة وقعت بشده وما حد وقف لي. يعني انت وقعت وما حد ما وقف لك؟ اي، الله عاني ووقفت على رجلي والحمد لله. من راح يفرح بخبر وفاتك؟ والله هواي، اي هواي. قريبين لو بعيدين؟ والله منا ومنا، قريبين وبعيدين. يفرح اذا توفيت؟ طبعا. شلونك ويا امك؟ زين الحمد لله. لا، علاقتي ويا امي زينه. مداريها؟ طبعا اكيد. أنت أنا ما متزوج؟ لا، عازب. ليش ايش سويت بامك؟ ما اكو هيك حكي. احنا سوينا search عليك ولقيناك مسوي هاي الشغله، لان امك ما مرتاحة وياك. مستحيل مستحيل. زين وياها؟ زين وياها. من راح يوقف لك؟ قلت له ولا واحد؟ ولا واحد. ما نخابر لا صديق ولا اي احد؟